معانا، والركراكي صاير معانا شويه. كنظن ان القصوحيه ديال الراس د وليد الركراكي غتخرج علينا من الاخر، لان وليد نهار على نهار كيبين لنا باللي كاين واحد عنده واحد الضعف تكتيكي كبير. كنلاحظوا ان جميع المدربين اللي كيلعب ضدهم، que ce soit في les matchs amicaux ولا في les matchs officiels، كيقراو facilement الخطة ديالو. وصراحة ال message اللي بغيت نوصل للعابه ولا الوليد ولا ال staff اللي معاه، حشومه، خصهم ياخذوا بعين الاعتبار التكرفيس اللي كيتكرفسوا الجمهور. راه غير le fait باش تاخذ ticket c'est pas facile، donc هاد الناس خصهم ياخذوا هاد الامور بعين الاعتبار. الجمهور كيسوفري وما عمرنا ما غنسمحوا له الا مشات هاد la coupe من البلاد ديالنا، ما عمرنا ما غادي نسمحوا له. donc يتقاتلوا معنا ويكونوا رجال، يكونوا رجال. مازال ما ضيعناش la coupe، مازال كلشي بين يدينا، يكونوا رجال. ووليد يحيد من قصوحيه الراس ويتصنت شويه، راه الجمهور راه تيفهم في الكره. الجمهور المغربي راه vraiment عندنا 40 مليون مدرب، راه تنفهموا في الكره. الا بان لينا مرابط كان ضعيف ولا الصيباري كان ضعيف، فراه ماشي بوحدو هو اللي غيشوفوهم مزيانين. راه حنا vraiment شفناهم، que ce soit لا في الماتش الاول ولا في هذا الماتش، راهم كانوا ضعاف. وحشومه، راه حشومه هاد الناس يجيو وتكرفيسه والشتا وباش خدينا ال ticket، راه سوفرينا باش خدينا ال ticket، وحرام عليهم. donc ياخذوا هادشي بعين الاعتبار. واللعابه الا لاحظتوا المنتخب د مالي كنلعبوا بواحد la grinta ولعبوا بواحد سميتو، وحنا لاعبين مرخيين وكنتفلاو بحال لاعبين ماتش د البنات. ويكونوا معنا، يترجلوا معنا شوية بهذا المفهوم، خصهم يترجلوا معنا اللي بغينا ناخذوا la coupe. راه la coupe ماشي سهل، Coupe d'Afrique ماشي سهل. شوفوا المنتخبات الاخرين، شوفوا المنتخب المصري، المنتخب الجزائري، الناس كيتقاتلوا وما يمكنش يتفلاو علينا. راه حرام، حنا مازال معاهم ومازال كنساندوهم، ولكن ما حرام عليهم ما يضيعونا، ما يضيعوش هذا الجمهور. la Coupe d'Afrique باقا بين يدينا، ولكن خصنا نتقاتلوا باش ناخذوها.